دونك المعلومه اللي كان خصني نذكر لكم هنايا اللي كان خصني صراحه نعرفها لكم قبل ما نوريكم لي زون لاتيرال ميدولير اكسيتيرا هي لا تونيكا ولا كوربوس اللي درنا عليهم. قلنا باللي لا تونيكا كتعطينا لي تيسوي فوليير اكسترن. هانتوما كتلاحظوا باللي عندنا دي تيسوي فوليير اكسترن من لو بريمورديون فوليير لا فeuille اكسيتيرا. alors que le corpus قلنا كيعطينا لي تيسوي انترن بلا تيج. اوكي بحال le cylindre central, بحال la moelle, le parenchyme, le soubassement foliaire, l'origine ديال l'entre-nœud sous-jacent, etc. La tunica كتعطيني les organes externes, plutôt les tissus externes, بحال le bourgeon axillaire, بحال le primordion foliaire, بحال le foliole, etc. donc عقلوا على هادي مزيان. دونك كيف ما قلنا قبيله بلي حنا كنقراو دابا نفكركم كنقراو لو ميريستيم ابيكال كولينير هو اللي فيه لا تونيكا ولا كوربوس. دونك الا حطوا لكم هاد التصويره هادي هادي لورغانيزاسيون ديال لو ميريستيم كولينير او لا ابيكال كولينير. داكوغ عرفتوا هادي لقيتوها نفسها بغيتو تزيدوا هاد ارابيدوبسيس طاليانا اوكي ماشي ضروري تحطوها. دونك دابا غندوزو نشوفوا لينيسياسيون دو لا فeuille راه هي هادي. يعني هادشي اللي حنا شفنا هنايا سو فورم شيما ولا فوتو اكسيتيرا غنشوفوه هضره مكتوبه نجمعوا الافكار ديالنا. اول حاجه لينيسياسيون ديال لي فeuille اللي ليي على زون لاتيرال. قلتها لكم هنا قلت لكم بلي لي ديفيزيون اكتيف اللي كاينين في لا زون لاتيرال هما اللي غيعطيونا لو بريمورديون فوليير. ناخذ واحد لو ستيلو هو اللي غيعطينا لو بريمورديون فوليير. وهاد لو بريمورديون فوليير il va évoluer en foliole و l'ensemble des folioles va former la feuille. واحد جوج ديال لي ديفينيسيون لا بلوتو ديال لي نوسيون اللي خصكم تعقلوا عليها اللي هو بلاستوكرون وفيلوتاكسي. شنو هي بلاستوكرون؟ بلاستوكرون دونك هو واحد لانترفال دو طون داكشي اسمه كرون بحال كرونو. دونك هو واحد لانترفال دو طون كي سيبار دو زينيسياسيون فوليير سكسيسيف. يعني جوج ديال لي زينيسياسيون فوليير لا فورماسيون ديال لا فوي الاولى ولا ديال الفوليول الاول ولا فورماسيون ديال الفوليول الثاني. l'intervalle de temps اللي بيناتهم en autre terme نوريكم كيفاش. يعني انا هنا نطلي واحد لا فوي en même temps راه كاين لا تيج كاينه ليلونغاسيون ديال لا تيج. اوكي دونك كاينه ليلونغاسيون ديال لا تيج كتكبر وغتجي هنايا عاوتاني تفورما واحد لا فوي وحده اخرى. دونك هادي تسمى تي 1 وهذه غتسمى تي 2. دونك هاد لانترفال دو طون ما بين جوج ديال لي زينيسياسيون فوليير سكسيسيف هو اللي كيتسمى بلاستوكرون. ثاني حاجه عندنا لا فيلوتاكسي. لا فيلوتاكسي هي لا ديسبوزيسيون دو لا فeuille sur la tige. كيفاش محطوطه ديك لا فeuille على لا تيج. L'initiation de la tige et de la racine résulte de l'activité des méristèmes collinaires et radiculaires. هذه كتسمى خلاصه عامه. يعني هادشي اللي من الصباح حنا كنشوفو هاد لا كرواسونس ياك وهاد لينيسياسيون ديال لا تيج وديال لا راسين كيجيونا من لاكتيفيتي ديال لي ميريستيم. اش من ميريستيم بالضبط؟ لي ميريستيم كولينير عند لا تيج و لي ميريستيم راديكولير اولا كنسميوهم غاسينير عند لا راسين. اوكي دابا غندوزو نشوفو بي les méristèmes assurant la croissance en épaisseur. A شفنا les méristèmes assurant la croissance en longueur. دابا غنشوفو les méristèmes assurant la croissance en épaisseur اولا كتسمى حتى la croissance radiale. عقلوا soit en épaisseur ولا radiale. عندنا deux groupes de végétaux. عندنا لي فيجيتو اللي عندهم لا ستراكتور بريمير وعندنا لي فيجيتو اللي عندهم لا ستراكتور سكوندير. شوف هاد اللي كنشرح دابا هي لا كلي باش تفهموا الفرق ما بين لي ستراكتور بريمير اولا لي تيسو بريمير و لي تيسو سكوندير. حيت عندنا جوج ديال لي جروب دي فيجيتو. كاينين دي فيجيتو اللي عندهم غير دي ستراكتور بريمير يعني ما كنلقاوش عندهم دي تيسو سكوندير. وكاينين دي فيجيتو اللي عندهم دي ستراكتور سكوندير اللي هما غيعطيونا من بعد لي تيسو سكوندير. بحال هاد لي فيجيتو بحال لي مونوكوتيليدون. لي مونوكوتيليدون
هما des végétaux à structure primaire, ça veut dire ما عندهمش la structure secondaire. Donc la croissance les cellules, la croissance cellulaire, elle est liée au grandissement de la cellule. يعني les cellules غير كيكبروا. ما كايناش ديك la différenciation ديال les tissus primaires وكيتحولوا ل des tissus secondaires. لا, la croissance ديالهم هي ان هذوك les cellules ils grandissent, يعني كيكبروا في la taille وحتى في le nombre. Donc عقلوا لي مونوكوتيليدون. ها شوف هادي يعني راه غنحط لكم حدا واحد العلامه هنا. لي مونوكوتيليدون ما عندهمش لي تيسيو سكوندير, عندهم غير لي ستركتور اولا لي تيسيو بريمير. شنو هما لي تيسيو سكوندير؟ نفكركم اللي شفنا العام الفايت, هما لو xylème secondaire, le phloème secondaire, اللي هما لو بوا و لو ليبر وكاين لو كومبيوم وكاين لو فيلوجين. بزاف حنا نشوفهم من بعد نفكروا بهم مزيان. هادو راه ما كاينينش عند لي مونوكوتيليدون. باغ كونطخ عند لي ديكوتيليدون كاينين لي ستركتور بريمير, ياك لي ستركتور بريمير و سكوندير. يعني كاين لي ستركتور سكوندير عند لي ديكوتيليدون. هاد لا كرواسونس باش يكون عندنا باش يتحولوا لي تيسو بريمير لتيسو سكوندير خصنا دي ميريستيم سكوندير, نيس با؟ لي ميريستيم سكوندير اللي كاينين عند هاد لي ديكوتيليدون اولا هاد لي فيجيتو ا ستركتور سكوندير كاينين جوج ديال لي ميريستيم سكوندير. عقلوا عليهم الله يرضي عليكم. كاين لو كومبيوم وكاين لو فيلوجين. لو كومبيوم اولا كنسميوه اسيز ليبيرو لينيوز. اوكي, اسيز ليبيرو لينيوز. وكاين لو فيلوجين اللي هي اسيز سوبيرو فيلوديرميك. عقلوا حنا نشوفوا علاش سمات بهاد التسميات. ليبيرو حيتاش كتعطيني الليبر هو لو فلوام سكوندير. اوكي, لينيوز حيتاش كتعطيني لو بوا, ولو بوا هو لو xylème سكوندير و الي لينيفيي فيه لا لينين. اوكي, واحد لا ستركتور واحد كيفاش نسمي واحد لا ماتير اللي كتكون شويه ريجيد كتعطي لا بروتيكسيون. اوكي, هنا لا سيز سوبيروفيلوديرميك اولا لو فيلوجين غنشوفوا شنو هو. دونك غندوزو دابا. اول حاجه غنشوفوا لي تيسو بريمير باش نمشيو دقه دقه. اشنو هما لي تيسو بريمير؟ هما لي سيلول issues de la prolifération des méristèmes primaires. شوف هما les cellules issues de la division des méristèmes primaires, comme ça c'est bon. Elles assurent l'allongement et l'épaississement, ça veut dire l'élongation et la croissance en largeur, il y a l'épaississement, croissance en largeur des organes situés sous l'apex. Ok? L'apex, ça veut dire quel que soit l'apex de la tige ou de la racine. L'apex ou داك الراس فوقاني. À l'exception, هما راه les exceptions هما اللي كيطيحوا. À l'exception ديالاش ديال les plantes اللي عندهم des méristèmes d'élargissement primaire تتسمى le MEP هو le méristème d'élargissement élargissement primaire MEP. هاد لو méristème élargissement primaire كيكون عند دي بلانت وما تيكونش عند واحد اخرين. كنهضروا دابا حنا على لي بلانت اللي عندهم لي تيسو بريمير. اوكي, نقدر حتى دوك اللي عندهم لي تيسو سكوندير. اوكي, كيف قلت لكم ما كيكونش عند كاع لي بلانت. دونك هادي اون اكسيبسيون. فين تيكون هذا؟ تيكون تحت من لو بوين فيجيتاتيف. مهم اللي هو ان الريزولتا ديال هاد لا ميريستيم d'élargissement primaire هي la formation d'un plateau parenchymateux portant des feuilles. بحال البصله, بحال l'oignon راه عندها هاد لو ميب, عندها هاد لو ميريستيم d'élargissement primaire. كيف قلنا هما des cellules aplaties, ياك se divisent activement dans un plan tangentiel. وقلنا بلي الريزولتا ديال لا ديفيزيون ديالهم هي لا فورماسيون ديال واحد لو بلاطو بارونشيماتو بورطون دي فوي. البصله ملي كنجيو نقطعوها كنلقاو بحال راهم دي فوي, بحال شي وريقات مجمعين حدا بعضياتهم, هذاك سيت ان بارونشيم. اوكي, دونك ها هي راه البصله هادي, ها هما لي ميب لي ميريستيم élargissement
primaire عقلوا عليها. Donc هنا نشوفوا la localisation du méristème élargissement primaire chez l'oignon. تمام. Deuxième. D'abord نشوفوا les méristèmes secondaires. كيف قلنا عندنا le cambium وعندنا le phylogène. OK. D'abord نشوفوا le cambium ou la cise libérolineuse constituée de deux types plutôt de cellules à caractère méristématique avec vacuolisation très importante. هنا كمعلومة بلي هاد الكومبيوم فيه جوج ديال لي تيب د سيلول ياك وهاد لي دو تيب د سيلول فيهم دي فاكيول بزاف. اوكي واللي كنعرفوا حنا على لي ميريستيم نورمالمون ما عندهمش لا فاكيول دونك هذه اون اكسبسيون عند الكومبيوم الميريستيم ديالو فيه الفاكيوليزاسيون. شنو هما هاد لي دو تيب دو سيلول باش ما نقووش الهضره؟ عندنا لي زينيسيال غاديال كورت اوكي وعندنا لي زينيسيال فوزيفورم لونغ. عقلوا انيسيال غاديال انا حزت هذه كورت باش نعقلوا عليها حيت لي زينيسيال غاديال تيكونوا قصارين. ها هي لا سيلول انيسيال غاديال هي قصيره كورت. هي لوريجين دو سيستيم اوريزونتال دي تيسو كوندكتور سكوندير. Les tissus conducteurs secondaires اللي هما le liber ou le bois ياك xylème secondaire اللي هو le bois ou le phloem secondaire اللي هو le liber. راه هادو les initiales radiales هما l'origine ديال داك le système horizontal ديال les tissus conducteurs. C'est ça.